تخيل معايا كده ان في لعيب كوره عنده كميه مهارات وشويه حاجات كده جننت العالم وخلت الناس كلها تحب اللعبه، رغم كده ما كسبش بطولات كتير في مسيرته، واكتر حاجه بياخدها كانت جوائز بس. بالظبط يا عزيزي المشاهد، هو رونالدينيو. فتعالوا نعرف كل البطولات والجوائز اللي كسبها طول حياته. قبل ما نبدا متنساش تصلي على النبي ونوحد الله وندوس فولو عشان خلاص قبل ما نوصل على اول 100 متابع على فيسبوك. ويلا بينا، يعني شدوا حيلكم شويه. يلا. البطوله الاولى بطوله غاوتشو، ومباراة الحسم كانت يوم 20 يونيو 1999، والطرفين كانوا غريميو انترناسيونال. انتهت بنتيجة 1-0 لغريميو، والمسجل هو رونالدينيو. ودي مباراة شهدت ولادة نجومية الساحر، وده لما سجل هدف الفوز الوحيد بمهارة رائعة مفيش زيها. البطولة الثانية بطولة كوبا أمريكا، والمباراة النهائية كانت يوم 18 يوليو 1999، والطرفين كانوا البرازيل والأوروغواي، والنتيجة النهائية كانت 3-0 للبرازيل. المسجلين هم ريفالدو، ده جاب جولين، ورونالدو الظاهرة. دي كانت هيمنة برازيلية مطلقة وطول المباراة، وثنائية ريفالدو في الشوط الأول هي اللي حسمت الشوط الأول. وجه رونالدو الظاهرة وخلصها علشان الساحر يفوز بأول ألقابه الدولية. البطولة الثالثة بطولة كأس العالم، والمباراة النهائية كانت يوم 30 يونيو 2002، والطرفين كانوا البرازيل وألمانيا، والنتيجة النهائية كانت 2-0. واللي سجل هو رونالدو الظاهرة برضه، وهي البرازيل كانت بتواجه بس صلابة الحارس أوليفر كان، لكن طبعا كلكم عارفين غلطة الشاطر بألف، ورونالدو الظاهرة عارف يستغل أخطاء أوليفر كان وسجل ثنائية. البطولة الرابعة بطولة الدوري الأسباني، والمباراة الحاسمة كانت يوم 14 مايو 2005، والطرفين كانوا برشلونة وليفانتي، والنتيجة النهائية كانت 1-1، واللي سجل أهداف برشلونة هو صامويل إيتو في الدقيقة 60. في أول المباراة دي ليفانتي تقدم وصدم برشلونة، لكن صامويل إيتو أنقذ البارسا وادالهم اللقب اللي كان غايب عنهم 6 سنين. البطولة الخامسة بقى بطولة كأس القارات، والمباراة النهائية كانت يوم 29 يونيو 2005، والطرفين كانوا البرازيل والأرجنتين، والنتيجة النهائية كانت 4-1، والمسجلين هم أدريانو ده جاب جولين، وكاكا ورونالدينيو. أخيرا يا عم جدا أنا نسيتك في النهائيات، المهم إن ده كان استعراض الصمبا وتدمير للغريم التقليدي، وجه رونالدينيو جاب التالت وخلصها بعد جملة تكتيكية رائعة مفيش زيها. البطولة السادسة بطولة كأس السوبر الأسباني، والمباراة النهائية كانت يوم 20 أغسطس 2005، والطرفين كانوا برشلونة وريال بيتيس. مجموع المباراتين كان 4-2 لبرشلونة، بس احنا هنركز على الإياب. اللي سجلوا في الإياب هم صامويل إيتو وداني، ورغم الخسارة في الكامب نو بسبب تراخي الدفاع، إلا إن الفوز في الذهاب بنتيجة 3-0 خلى برشلونة يكسب بكل أريحية وبدون أي معاناة. البطولة السابعة بطولة الدوري الأسباني، والمباراة الحاسمة كانت يوم 3 مايو 2006، والطرفين كانوا برشلونة وسيلتا فيجو، والنتيجة النهائية كانت 1-0 لبرشلونة، والمسجل هو صامويل ايتو برضه. هو مفيش غيرك يا عم انت. وبرشلونه دخلت الماتش ده وهم الابطال بجد، بعد ما فالنسيا خسرت في ماتشهم اللي قبل الماتش برشلونه ده بكام دقيقه، لكن هدف صامويل ايتو خلاهم يحتفلوا بالدوري في اجواء احتفاليه صاخبه بجد. البطوله الثامنه بطوله دوري ابطال اوروبا، المباراه النهائيه كانت يوم 17 مايو 2006، الطرفين كانوا برشلونه والارسنال، والنتيجه النهائيه كانت 2-1 لبرشلونه، والمسجلين هم صامويل ايتو وبيليني. هو كل النهائي لازم يكون صامويل ايتو مسجل فيه؟ الله، ده اللي احنا بنتكلم عليه اساسا زمان كنت نسيتوه. المهم ان في اول الماتش حارس الارسنال اتطرد، والانجليز تقدموا بهدف، لكن الريمونتادا الكتالونيه القاتله حسمت الماتش اخيرا. البطوله التاسعه بقى بطوله كاس السوبر الاسباني، مباراه الاياب النهائيه كانت يوم 20 اغسطس 2006، والطرفين كانوا برشلونة واسبانيول. النتيجة النهائية كانت 3-0 لبرشلونة، وهو مجموع مباراتين عموما 4-0 لبرشلونة. المسجلين هما تشافي وريكو، وريكو ده سجل هدفين، وده كان ديربي كتالوني من طرف واحد، وبرشلونة سحق اسبانيول بأداء رائع وسحر رونالدينيو. البطولة العاشرة بقى بطولة الدوري الإيطالي، المباراة النهائية كانت يوم 7 مايو 2011، الطرفين كانوا روما وإي سي ميلان، والنتيجة النهائية كانت 0-0، ودي كانت مباراة تكتيكية مغلقة من الطرفين. هو ميلان دخل الماتش ده وهو عايز نقطة واحدة بس، وتقريبا اللعيبة وقتها كانت نازلة تهزر في الملعب. بس في حاجة إن أنا عايز أقولك إن رونالدينيو راح لفلامينجو في يناير 2011، بس هو اللقب ده يتحسب له عادي لأن هو لاعب في نص النص. البطولة الحادية عشر بطولة كاريوكا، يعني مش دي فرقة موسيقية؟ ومباراة الحسم كانت يوم 1 مايو 2011، الطرفين كانوا فلامينجو فاسكو دا جاما البرازيلي، والنتيجة النهائية كانت 0-0 لبوكاتا ترجيح 3-1 لفلامينجو. ودي كانت مباراة مشحونة جماهيرية انتهت بالتعادل السلبي، وحسمها حارس فلامينجو بتألقه في ركلات الترجيح. البطولة الثانية عشر بطولة كأس الليبرتادوريس، وإياب النهائي كان يوم 24 يوليو 2013، الطرفين كانوا أتلتيكو مينيرو وأولمبيا، وأتلتيكو مينيرو كسب بركلات الترجيح 4-3. المسجلين في المباراة دي واحد اسمه جو، واحد اسمه ليوناردو سيلفا. كانت
كانت ريمونتادا جنونية من فرقة مينيرو، سجل هدف قاتل في الدقائق الأخيرة علشان يوصل لضربات الجزاء، ودي شهادة تألق من مينيرو، وعلشان كده رونالدينيو دخل التاريخ كبطل أوروبا وأمريكا الجنوبية. البطولة الثالثة عشر بقى بطولة ريكوبا سود أمريكانا، وهي بالنهائي كان يوم 23 يوليو 2014، والطرفين كانوا أتلتيكو مينيرو ولانوس. كده النهائي كانت 4-3 لمينيرو بعد التمديد، واللي سجلوا أهدافهم ماترديلو ومايكل سويل وغوتسافو وأيالا. دي كانت مباراة دراماتيكية ومجنونة ابتدت في أشواط إضافية، حسبت النيران الصديقة بهدفين عكسيين في المباراة. ده انتوا متخلفين بشكل. وبرضه محمد هاني جاي في هدفين عكسيين فينا يعني. احكموا انت بقى. لو ايه عند رونالدينيو ده في ماتش واحد، ودي بقى اخر بطولة لرونالدينيو في مسيرته. وكده بقى احنا خلصنا جزء البطولات، ندخل بقى على الجوائز ويا رب. الجائزة الأولى جائزة هداف كأس العالم للناشئين تحت 17 سنة يوم 6 سبتمبر 1997. هو كسبها لأن هو سجل في مباراتين حاسمتين بركلات الجزاء، وسجل أهداف تانية كتير جدا. الجائزة الثانية جائزة الكرة الذهبية والحذاء الذهبي لكأس القارات يوم 25 يوليو 1999. هو كسبها لأن هو سجل 6 أهداف في البطولة وصنع على عجائب، كل ده وعنده 19 سنة بس. الجائزة الثالثة جائزة هداف تصفيات أمريكا الجنوبية، وده كان لأولمبياد سيدني يوم 6 فبراير 2002. هو كسبها لأن هو سجل 9 أهداف في 7 مباريات بس، وقاد البرازيل للوصول للأولمبياد. الجائزة الرابعة جائزة إن هو دخل تشكيلة كأس العالم 2002. هو كسبها لأن هو شكل مثلث رعب مع ريفالدو ورونالدو الظاهرة، سجل بقى هدف الشهير قصاد إنجلترا. الجائزة الخامسة جائزة أفضل لاعب في العالم من الفيفا يوم 20 ديسمبر 2004. هو كسبها لأن هو انتشل برشلونة بمهاراته السحرية، فضل فريق منصات التتويج وصدم العالم كله بسحره وطريقة لعبه مهارات. الجائزة السادسة بقى جائزة أفضل لاعب في العالم من مجلة وورلد سوكر يوم 30 ديسمبر 2004. وهو كسبها تقديرا لكونه كاللاعب الأكثر إمتاعا سنة 2004. الجائزة السابعة جائزة أفضل لاعب في العالم من رابطة محترفين كرة القدم يوم 19 سبتمبر 2005. وكسبها لأن هو نال احترام ومحبة زملائه ومنافسين سبب مستواه الخيالي مع برشلونة. الجائزة السابعة جائزة الكرة الذهبية يوم 28 نوفمبر 2005. هو كسبها لأن هو توج بالليكا واكتسح ريال مدريد كلها، ده خلى جماهير ريال مدريد كلها تسقف له. وكمان حقق كأس القارات مع البرازيل. جائزة التاسعة جائزة أفضل لاعب في العالم من الفيفا للمرة التانية يوم 19 ديسمبر 2005. وهو كسبها لأنه حقق رقم قياسي من النقاط في التصويت بعد ما اعترف مدربين وقادة العالم إن مفيش مثيل له في تلك الألعاب. الجائزة العاشرة جائزة أفضل لاعب في العالم من مجلة وورلد سوكر تاني يوم 30 ديسمبر 2005. وهو كسبها بسبب اكتساحه لكافة الاستفتاءات الرياضية في مكانة الإعجاز سنة 2005. أنت متخيل هو وصل لفين؟ الجائزة الحادية عشر هي تشكيلة العام من الفيفا من مجلة ليكيب في الموسم 2005-2006. هو كسبها لأن هو حجز مكان أساسي في أفضل جناح أيسر وأفضل صانع ألعاب في العالم كله. الجائزة الثانية عشر جائزة أفضل ممرر في دوري أبطال أوروبا يوم 17 مايو 2006. هو كسبها لأنه صنع 5 أهداف حاسمة لزمايله، ودي ساهم بشكل كبير في معانقة اللقب. الجائزة الثالثة عشر جائزة أفضل لاعب في أوروبا من مجلة اليو إي إف إي يوم 24 أغسطس 2006. هو كسبها لأن هو كان العقل المدبر والمحرك الأساسي لفوز برشلونة بدوري الأبطال سنة 2006. الجائزة الرابعة عشر جائزة أفضل لاعب في العالم من رابطة اف اي اف برو للمرة الثانية يوم 6 نوفمبر 2006. هو كسبها بسبب استمرار السحر وهيمنته على أوروبا كلها على طول. الجائزة 15 جائزة برونزية أفضل لاعب في العالم من الفيفا يوم 18 ديسمبر 2006. وهو كسبها تقديرا لإعطاء استمراره الفني الممتع رغم خروج البرازيل من مونديال 2006 أساسا. الجائزة السادسة عشر جائزة أفضل ممرر حاسم في الدوري الإيطالي يوم 16 مايو 2010. وهو رغم تراجع مستواه البدني لأنه أكيد طبعا كبر، إلا إن رؤيته السحرية خلته يصنع 14 هدف وقتها، ده ساعتها كان أعلى رقم في الكالتش. الجائزة السابعة عشر بقى جائزة الجولدن فود أو القدم الذهبية يوم 12 أكتوبر 2009. وهو كسبها تقديرا لتاريخه الكروي الحافل وكمان تأثيره في شعبية اللعبة وقتها. الجائزة الثامنة عشر بقى جائزة تشكيلة العام في الدوري البرازيلي، وهو بقى كسبها لأن هو رجع البرازيل وقدم مستويات مبهرة حدث جميع المدرجات من فلامينجو لحد مينيرو. الجائزة التاسعة عشر بقى جائزة أفضل لاعب في أمريكا الجنوبية يوم 31 ديسمبر 2013. وهو كسبها لأن هو قاد فريق مينيرو المتواضع لكتابة التاريخ في الفوز بكأس الليبرتادوريس لأول مرة في تاريخه. واخيرا الجائزه العشرين والاخيره والصح جت في وقتها عشان انا تعبت قوي. المهم انها جائزه القاعه الذهبيه لمشاهير كره القدم البرازيليه سنه 2019، واللي ما فهمهاش هي معناها ان اسمه هيتخلد في متحف ملعب الماركانا الشهير
كأعظم ملامس الكرة في تاريخ البرازيل، وهو كسبها كنوع من أنواع التكريم بالساحر اللي متع ملايين أو مليارات البشر بأسلوب الفن. وبس كده الحلقة خلصت، لو عجبتك اعمل لايك وفولو عشان احنا خلاص قربنا نوصل لأول 100 متابع على صفحة الفيسبوك. ويا ريت تعمل اشتراك وتفعل زر الجرس في قناة اليوتيوب وفولو على منصات السوشيال ميديا التانية، التيك توك والانستجرام، عشان هناك بقى هتشوف محتوى تاني خالص غير المحتوى اللي على الفيسبوك واليوتيوب. يا رب يعجبكم. سلام.